السلام عليكم خوتي وخواتاتي العزاز، تبارك الله عليكم. تحية كبيرة لكم وتحية خوتي اللي خرج ارض الوطن وداخل ارض الوطن. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. خوتي كما كتشوفوا بغيت دابا حاليا وصلنا لمدينة شفشاون. هذا الفيديو هذا هي الرحلة ديالي، الجزء الثالث ديال الرحلة ديالي اللي كانت من سد النخلة الى مدينة شفشاون. كنتمنى خوتي تتفاعلوا مع هذا الفيديو هذا وبال like و commentaire مزيونه بحال دائما، الكلمة الطيبة اللي كتخرج من قلوبكم، وربي يحفظكم ويسعدكم يا رب العالمين. وتحية كبيرة لكم. كما كتشوفوا اخوتي انا وصلت لمدينة شفشاون دابا حاليا، كنت واجد فوطه حمل. بغيت نشارك معكم هذه التجريده الجميلة، وهاد كلها طبيعة وكلها خضراء ما شاء الله، واجواء غزاله ما شاء الله. الصراحة الله فيديو رائع والله العظيم الا فيديو ممتع ممتع. ونتمنى ان شاء الله من هذه الرحلة هذه تستمتعوا معايا بهذه المقاطع، هذه الفيديوهات اللي كنحطها معاكم وكنشاركها معاكم. ونتمنى ان شاء الله ما تبخلوش علينا بال like و commentaire، واللي باقي ما اشترك في القناة يشترك في القناة باش يوصل له كل جديد من قناة ابو هداية vlog. ونتمنى حد موفق للجميع يا رب، وربي يحفظنا وليداتنا وليدات المسلمين جميعا يا رب، والله ينصرهم في الدراسة ديالهم ويوفقهم، والله يحفظهم بقرة عينه يا ارحم الراحمين. كما كتشوفوا اخوتي المشيشه هي ما شاء الله جلسه سبحان الخالق، كما كتشوفوها جالسة مأمنه ما شاء الله، يعني حاسه بواحد الامان وبواحد الحب وبواحد الراحة كما كتشوفوا مع هاد الطبيعة الخضراء الجميلة ومع هاد الجريدة الجميلة. كما كتشوفوا اخوتي هذه هي راس الماء، ها هي فين كاينه en face لينا، يعني صورتها من واحد البلاصة عالية كما كتشوفوا، يعني ما شاء الله الديار زراق واللون الازرق والابيض منسجم مع بعضياته، كيعطي واحد راحة النفس، واحد الطمانينة في الجسد الانسان، الانسان كيحس بواحد الراحة التامة ما شاء الله. وهذا كله من عند فضل الله عز وجل اللي خلق الكون كامل، سبحان الله العظيم، سبحان الله العظيم وبحمده. كما كتشوفوا الخوت سبحان الله، يعني الجبل فوق والمنازل في السفل تحت، يعني كيفاش كيبان واحد المنظر جميل ما شاء الله. الا طلعتي من راس ديك الجبل غتشوف واحد المنظر، وواحد وبالخصوص يا خوتي في مدينة شفشاون واحد المنظر فيها بالليل جميل على النهار. راه الا طلعتي من ديك الراس ديال الجبل بالليل او لا شبرتي شي دار ضيافة عالية وصورتي بالهاتف ديالك او بالكاميرا ديالك وخطفتي ديك المناظر السفلانيه اللي كتكون تحت الجبل او تحت ديك القمه اللي غتكون فيها انتينا، يعني واحد الضوء جميل ما شاء الله. هادشي اللي كاين اخوتي، نتمنى ان شاء الله هذا الفيديو هذا يعجبكم، وكان فيديو خفيف ظريف معكم، وتهلاو ليا في راسكم ان شاء الله، ونشوفكم في فيديو الجزء الرابع ان شاء الله. كاين هذا الفيديو من الرحلة ديالنا اللي كانت من سد النخلة لمدينة شفشاون، ومع السلامة في فيديو جديد ان شاء الله نتلاقاو مع الجزء الرابع، وتهلاو ليا في راسكم.